قالوا قديما: التاريخ يكرر نفسه، لكنهم نسوا أن يضيفوا لمن لا يقرأه ولا يتعلم منه. إن الماضي ليس مجرد أرشيف للأحداث والذكريات، بل هو كنز معرفي فيه العبر والدروس التي تضيء لنا طريق الحاضر وتمهد لنا المستقبل. ومن يهمل هذا الكنز سيجد نفسه ضائعا وسط دوامة الأخطاء، يتعثر حيث تعثر غيره، ويهوي في حفر قد سقط فيها من سبقوه. فكيف يمكن لإنسان أن يبني مستقبلا دون أن يتعلم من الأمس؟ كيف ننتظر من الزمن أن يرحمنا ونحن نصر على تجاهل دروسه؟ نغوص في أعماق الفكرة القائلة: من لا يتعلم من الماضي لن يرحمه المستقبل، ونتناولها من عدة زوايا: فلسفية، اجتماعية، نفسية، وتاريخية، لنصل في النهاية إلى رؤية أكثر وعيا بعلاقتنا مع الزمن، وكيف نطوع الماضي ليكون معينا لا لعنة. الكثيرون ينظرون إلى الماضي وكأنه شبح يطاردهم أو جرح يجب دفنه، بينما الحقيقة أنه معلم قاس لكن عادل. كل تجربة فشل، كل خسارة، كل خيانة، كل سقوط هو درس ثمين دفعنا ثمنه من مشاعرنا وكرامتنا ووقتنا. فكيف نرمي كل هذا وراء ظهورنا؟ من الحكمة أن نعود إلى هذه اللحظات لا لنجلد أنفسنا، بل لنفهم لماذا حدث ما حدث، كيف تصرفنا، ماذا كان يمكن أن نفعل بطريقة أفضل، من كان صادقا ومن كان متلونا. الماضي معلم يكتب ملاحظاته على جدران ذاكرتنا، ونحن إما أن نقرأها ونتعلم أو نمزقها ونكرر نفس الأخطاء. سواء على مستوى الأفراد أو الدول، هناك حقيقة واحدة: الدرس الذي لا تتعلمه سيعود إليك بشكل أقسى. الأمم التي تجاهلت دروس حروبها أعادت الوقوع فيها، والشخص الذي يثق مرارا بمن خذله سيخذل من جديد. والقلوب التي لا تتعلم كيف تحب بحكمة تكسر دائما بنفس الطريقة. المستقبل لا يرحم الجاهلين، لأنه ببساطة لا ينتظر أحدا. هو يتقدم، يطرح فرصا، يفرض تحديات، وكل من لم يتعلم من أخطائه سيجده أمامه يتعثر بنفس الحجارة. تخيل نفسك تسير في طريق مجهول لا تعرف نهايته، وها هي الخريطة بجانبك، لكنك ترفض النظر إليها. هل هذا جنون؟ لا، بل هذا ما نفعله عندما نرفض مراجعة الماضي. الماضي يرسم لنا العلاقات التي تؤذينا وتلك التي تدعمنا، القرارات التي أوصلتنا للنجاح وتلك التي دمرتنا، المواقف التي كشفت لنا المعادن الحقيقية لمن حولنا، التجارب التي صقلتنا وجعلتنا أقوى أو التي كادت تنهي كل شيء. إذن من الذكاء أن نستعين بهذه الخارطة، لا لنعود إلى الخلف، بل لنتقدم بثقة. الفكرة لا تنطبق على الأشخاص فقط، بل على المجتمعات أيضا. النظام الذي يكرر نفس السياسات القمعية سيواجه نفس المصير. الاقتصاد اللي لا يتعلم من أزماته سينهار مجددا. انظر إلى التاريخ الحديث، سترى دولا سقطت بسبب الغطرسة أو الطمع أو تجاهل أصوات شعوبها، وكم من حضارة عظيمة انهارت لأنها لم تقرأ أخطائها جيدا. وعلى النقيض، هناك نهضت لأنها واجهت ماضيها بشجاعة واعترفت بأخطائها. قد يقول البعض: أنا لا أريد أن أتذكر، الماضي يؤلمني. نعم، مواجهة الماضي تتطلب شجاعة أن ننظر في أعين الذكريات دون أن ننهار. لكن الهروب لا يحل شيئا، بل على العكس، كل ما تهرب منه يطاردك من حيث لا تدري، في تصرفاتك، قراراتك، اختياراتك، وحتى في علاقاتك. من لم يعالج جراحه القديمة يعيد فتحها كل يوم من حيث لا يشعر. ومن لم يسامح نفسه على ما فعله أو لم يفعله يعيش في جلد دائم يمنعه من المضي قدما. الخطوة الأولى لبناء مستقبل أفضل ليست في قراءة كتب التحفيز، بل في أن نكون صادقين مع أنفسنا. في عالم سريع لا يرحم، البقاء للأذكى لا للأضعف. والأذكى ليس من لا يخطئ، بل من يخطئ مرة واحدة ويتعلم منها 10 مرات. المستقبل يكرم من يتقن فن المراجعة، من يفلتر تجاربه، من يمسك الماضي بيده اليمنى ليكتب بيده اليسرى صفحة جديدة دون تكرار الغباء. ليس شرطا أن تكون عبقريا أو خارقا، بل أن تكون واعيا، متأملا، متعلما. لا شيء في حياتك كان عبثا، حتى أكثر اللحظات ألما يمكن أن تكون دافعا لو أردت. نعم، بعض الذكريات لا تنسى، لكنها يمكن أن تتحول إلى طاقة،
كثير من الناجحين كانت بداياتهم محطمة، لكنهم لم يقفوا عند تلك اللحظات بل جعلوها وقوداً. أسوأ ما يمكن أن يفعله الإنسان أن ينكر ما حدث، أن يقنع نفسه أنه لم يخطئ أو أن كل ما جرى ليس بسببه. الإنكار هو العدو الأول للتقدم. الماضي لا يمكن تغييره، لكنه أيضاً لا يمكن محوه. والذين يحاولون التستر على ما جرى يعيشون في فقاعة من الأكاذيب، ينفجرون فور أول اختبار. الاعتراف، التأمل، التعلم، هذه الثلاثية هي السبيل الوحيد لبناء غد مختلف. هناك أسباب كثيرة تجعل الناس تكرر نفس الأخطاء. العناد، البعض يرفض أن يعترف بأنه كان مخطئا. الخوف من المواجهة، لأن العودة للماضي مؤلمة. الغرور، يرى نفسه دائما على صواب. التسرع، لا يمنح نفسه وقتا للتفكير. التعلق بالمثالية، يتوقع أن كل شيء يجب أن يكون كما يتخيله. قد تتغير الأسماء، الأماكن، الظروف، لكن المأساة تتكرر بنفس السيناريو وإن اختلفت التفاصيل. بدل خيانة من صديق تصبح خيانة من شريك. بدل ضياع فرصة يصبح ضياع وظيفة. بدل ندم على قرار يصبح ندم على عمر بأكمله، وهكذا. يدون الزمن قائمة طويلة من الفرص الضائعة فقط لأننا لم نفتح دفتر الماضي ونقرأه جيدا. في نهاية المطاف، نحن لسنا أسرى ماضينا، لكننا لسنا أحرارا من تبعاته أيضا. الخيار بأيدينا، إما أن نكون من أولئك الذين تعلموا وصنعوا مستقبلهم بأيديهم، أو من أولئك الذين أصروا على الجهل وظلوا يلعنون حظهم دون جدوى. الحياة كريمة مع من يحترم دروسها، وقاسية مع من يتجاهلها. فاختر أين تقف، لأن الزمن لا يرحم من لم يتعلم من المرة الأولى.